Bonjour les amis، اليوم رانا عند روتي صوص. Normal يمشي. روح الصالح ترى حلنا العفسيس هذو جدد. ها؟ حلونا ترى العفسيس هذو جدد. برك. رانا خاوتي عند روتي صوص. سمير واش نحضر خويا؟ هيا روح دبر راسك الصالح هيا. بوزلوف هنا carré d'agneau les côtes كتف gigot. الله يبارك. الزبدة بلا ما نحكيو تبان لي، بلا ما نحكيو الزبدة. هذا مازال ما طابش سمير، نروحو للمية طايبه. Les côtes. Les côtes هذا. Oui. حلو صايب شوفكم. هيا طلعوا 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 طلعوا. حلو صايب شوف. الزبدة خالتي ها. هذا ما يطير وحده خالتي. هذا gigot. اليوم les côtes. ها يطير وحده خالتي. كيما تشوف السماء. الله يبارك. هي بزبده. خوتي تور روتي صوص، نحط لكم numéro téléphone. سلام. كاين. سي سمير كرومه. الله يبارك. كرومه ثاني ها. ها الله يبارك زبدة ها. يا سمير واش نهضر خويا؟ تحسبها واحد يا سمير. راك تشوف يا سمير غير العظم وحده سمير. زبدة زبدة الله يبارك زبدة خالص. ثبتت وحدها. كيما راكم تشوفوا الله يبارك. كرعه مسعوده كاينه. ايه وصباح يطول بزاف على كرعه مسعوده، عندك كرعه مسعوده ما تخافوش خالص، كاين كرعه مسعوده، كاين الكرومه، بوزلوف، gigot. هذا اريونات مسلان هذا سي سمير. زبدة الله يبارك. هذا الطرف مخير في الماكلة. الله يبارك. كلشي على حطب سمير. لحم مدخن viande fumée. كما راكم تشوفوا الله يبارك. خاوتي دوك نحط لكم numéro téléphone. كرومه. روتي صوص. هاي كرومه. numéro téléphone دوك نحطوه. ما تخرجوش، اقعدوا هاكم شفتوا والو، مازال surprise ان شاء الله. صلاح قول لهم شنو بلاصة exacte باش يفهموا. Cité ولاد براهم. هاي خلاص طلعه تاع دريعي. طلعه تاع دريعي. روتي صوص. اهلا وسهلا بكم خاوتي. المحل من 10 تاع الصباح 10 تاع الليل. 10 تاع الليل. والسلام ما تاكل والو. الله يبارك والله غير زبدة خاوتي. تاكل شيء. زبدة زبدة الله يبارك. هاي خاوتي مش نحبس الله يبارك، بارطاجيو ال maximum. خاوتي حال اللي قلت لكم في ولاد ابراهيم. الله يبارك ما شاء الله. شوف من دارك partager لي هذا في اليوتيوب، ربي يحفظك خويا. خونا صالح يستاهل كل خير. شوف من دارك partager لي في اليوتيوب، ربي يحفظك خويا. ولا وسهلا بكم خاوتي. زبادي ونخلص الله يبارك ونكملوا معاه. شوف بدارك merci beaucoup، ربي يحفظك خويا. خاوتي زبدة. الله يبارك. هيا خاوتي طلعونا ال live بناريتي صوص cité ولاد ابراهيم. اهلا وسهلا بكم خاوتي، ربي يحفظكم ان شاء الله. خيرات الله يبارك. الزبدة بوزلوف كاين خاوتي، كاين كلش. عطيهم بوزلوف. طيب عسل. ندير papier cuisson قبل، انا مدايرين papier cuisson قبل وبغيت ندير papier aluminium. Ça va لاباس خير. دير papier cuisson قبل كيما راكم تشوفوا، papier cuisson قبل ومن بعد نديرو فوق. الله يبارك. ها؟ والله هاني خدنا العروسة، هيا خلاص نقولها. ربي هاني خدنا العروسة. بوزلوف. ها OK بوزلوف. بوزلوف خاوتي. هضرنا كلش. هضرنا. على بالي. ها بوزلوف خاوتي. هذا هو اللي حنا بوزلوف، مازال مش طايب. مازال مش طايب خاوتي بوزلوف. ديك الثمان عندنا لهم مش طايب. مازال ثاني مش طايب. هذه عفسه خير من المردوم خاوتي. اهلا وسهلا بكم خاوتي عند خونا صالح. بوزلوف عندنا مسلوخ مشوط désossé، محشي désossé. يا OK خاوتي راكم سمعتوا ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم. اهلا وسهلا بكم ان شاء الله. المحل اللي قلت لكم cité ولاد ابراهيم روتي صوص. ليكول. ميرسي اختي، ربي يحفظكم ان شاء الله. خوتي ربي يحفظكم ان شاء الله. زورونا ان شاء الله، ما تندموش عند روتي صوص. اهلا وسهلا بكم خوتي، ربي يحفظكم ان شاء الله.